يقول كالظهر وبجاه ويم الخدر صاح رد شلون وحزام الظهر طاح. أنا كالظهره وبجاه ويم الخدير صاح صاح رد شلون وحزام الظهر أرد شلون وحزام الظهر طاح ما ينفع بعد يا زينب صيام. روح الكاف لك يم الخدر. يقولون رجع الحسين من مصرع أخي أبي الفضل مثل ما قلت لك مولانا منحني الظهر يكفكف دموعه. الله يوفق هذا الشاعر من الأهواز يصور لنا هذا الموقف. يقول رد من النهر والقامة محنية يبكي والسما تحن البواكي. يا عباس ليش قطعت بي يا اخويا ما تنسد بعد فيتك علي. ولي ولي ما تنسد بعد فيتك علي. دم صيوان عباس وقشع في دم صيوان عباس وقشع في. اجل زينب وجمع كل علاوي. اجل زين وجمع كل علاوية كل علاوية وقالهن نصبا العباس. شنو تعزية مو ولي ولي وقالهن نصبا العباس تعزية يا زينب انت نوح والبكي علي. يا زينب انت نوحي والبكي علي. سمع زينب بهذا الخبر المؤلم وهي تنادي واخاه وهي تلطم على رأسها وهي تنادي واخاه وعباسا. قالت لي الوعدتني وين الوعد يا الوعدتني. اقرأ وياي ها. آخ يا ابو فاضل خويا يا الوعدتني خويا وين الوعد يا الوعدتني خويا وعفتني وعفتني اشو نايم على شاطئ وعفتني. آخ خويا ويزتني ويزتني يا ابو فاضل ترضى الشمير بيده يزتني.
يقولون جاءت الحوراء زينب للإمام زين العباد، ايش قالت لها؟ قالت له وياك خذني عم علي، وياك خذني. قال لها عم زينب وين اوديك؟ قالت له اللي زمتني لاخوي الكفن ولزم. مولانا كأني بأبي الفضل العباس وهو على نهر العلقمي ينظر إلى زينب تركض من خباء إلى خباء ومن خيمة إلى خيمة وهي تحشم وهي تنادي واخاه وعباس. عمتي ابني أظن هاي التحشم عمتي. بفاضل ها آخ خويا ونادتني، خويا ونادتني أظن على وعلي أو نادت. قالت له خويا ابو فاضل على وعلي. قال يا خويا سوالك جاز. قالت له خويا شوف متني، اقعد يا خويا وشوف متني. خويا ورعبتني ونار خيامكم يا النايم جوتني. خويا يا ابو فاضل يا خويا يا ابو فاضل خويا صار الظعن بيمان اخته وعدو الرافقاني.